السلام عليكم، ازول خوتي خواتاتي، hermanos hermanas. هاد la vidéo بغيت نديرو لكم باش نقول لكم خاصكم تاخذوا الحيطة والحذر بعد مقابلة اسبانيا والفريق الوطني المغربي. فخاصكم تعرفوا بان الشغب اللي وقع في بلجيكا وفرنسا هو شغب متعمد، فماشي هادوك مغاربة اللي داروا داك الشغب، فهما مرتزقة او من اليمين المتطرف. وانا قريت مجموعة من les articles في les journaux français، يعني جرائد فرنسيه، وقريت بان كاينين ناس تخلصوا ب 200 اورو، 200 اورو، باش ينزلوا يديروا الشغب في الشارع. خوتي خواتاتي، هذه خطه ديال اليمين المتطرف، بالفرنسيه extrême droite وبالاسبانيه extrema derecha. هادو الهدف ديالهم هو تحطيم المهاجر، ما يخلوش ليه الفرصة فين يبان بواحد الوجه نقي، بواحد الوجه مبشور، وينوب على الوطن والمواطنين ديالو. فاليمين المتطرف هو احسن حاجة عنده يديرها هو يشوه المهاجر، كيف ما كانت الجنسية ديالو، كيف ما كان العرق ديالو، كيف ما كان الدين ديالو. ف l'extrême droite، اليمين المتطرف، راه فايت هضرت عليه في فيديوهات سابقه، شرحت لكم مزيان de A à Z. اليوم غندوز عليه بالزربه. فخوتي خواتاتي، يجب توخي الحيطة والحذر بعد نهاية المقابله. فخصكم تعرفوا مجموعة من الشعوب، مجموعة من الناس تتشجع الشعب، تتشجع المنتخب المغربي على الاداء ديالو الاحترافي، سواء ضد بلجيكا، سواء ضد كندا، سواء ضد كرواتيا. فالمنتخب المغربي منذ 1986 لم يتأهل إلى الدور الثاني، يعني بعد 36 سنة المغرب تأهل الدور الثاني، والكل يشجع الرياضة والكل يتمتع بالروح الرياضية. فأنا بغيتكم أخوتي خواتاتي تحافظوا على هذا l'esprit sportif، هذه الروح الرياضية، ونتفرجوا في الماتش بكل احترافية وبكل شفافيه، وما يكون لا شغب، لا تخريب الملك العام، لا والو. يعني تكون بروح رياضية، نتقبلوا الفوز او الهزيمه. وحدوا مع ديك الناس اللي غيدخلوا وسطكم من مورا المقابلة اخوتي خواتاتي، parce que ديك الناس اللي غيدخلوا وسطكم فهما من اليمين المتطرف او مرتزقة مخلصينهم اليمين المتطرف او اعداء الوطن، باش يخلقوا البلبال والشوهه، وتولي محسوبة عليكم هذيك البلبال والشوهه. خوتي خواتاتي، هاد la vidéo اللي درتو لكم غير تضربني عليكم النفس، وحنا راه مع ال sport، حنا مع الروح الرياضيه، تنتقبلوا الهزيمه، تنتقبلوا الفوز، وتنتمناو المنتخب الوطني المغربي يزيد لقدام ويزيد لقدام. علاش لا يوصل حتى النصف النهائي او النهائي، علاش لا؟ ولكن خصنا نحافظوا على الروح الرياضية ونتفرجوا في المقابلة بكل مصداقية وبكل هدوء وطمانينه، وما نخلوش اليمين المتطرف يوصل للغاية ديالو او الهدف ديالو المنشود، الا وهو يشوه السمعة ديالكم. وخاصكم تعرفوا ان في حاله ما الى ناض الشغب، فخاصكم تعرفوا فهذه نقطة سوداء غتدخل عند المهاجر كيفما كان جنسيته، بالاخص الا كان من الجنسية مغربيه. يعني حدوا مع راسكم، حدوا مع راسكم اخوتي خواتاتي. لا للشغب، لا لتخريب الملك العام. حنا خوت، حنا خوت، حنا خوت، وتتجمعنا مبادئ القيم، مبادئ الحب والسلام، تتجمعنا الإنسانية جميعا. وشكرا جزيلا. Peace لكم ال brothers، I love you.